الرزق يبكر، معناتها يبغى الرزق يبكر. الحاسي روشي كوكا لي زامور بيتي، والله اعلم. انا تبي وش راح كاتب لنا ربي سبحانه. علينا غاية عيطوا بلع ويقول بلع. 2023 مازلنا بالماء حلو والكواه من هاي 60 ما عمرني هذا ما كاينش غير برا، مش عارف بلايص قادو غير برا هنا اخويا الطريق ولا اللي عابر انا فاضي. والله لا برا لا كومباني يدورو هكا عقلية حكومة مصدي هنا. هذا الدراجات ما يلعبوش والله، الدراجة راهي تلعب والله. كان دعوة رخيصة ما كانش يبغوا من الوطن، لا قال لك كي دايرة l'auto منا من هنا كدير 290 مليون. 2018 دير 420، 2018 دير 420. l'essence manuelle شفت انا ذاك مع السوج يلعب والله. مليحة دارو هاد ال rond-point مليحة، يخرجوا من القضية دارو كاع مليح ال rond-point مليح. كوكا كاين، كوكا كاين كرافا، les coopératives تاع كاع يعيطولهم معلوميين داك سموهم معلومين، عطوا بالحرب ولا ماشي حرب من على la droite شابة بصح coopérative شابة يا كاين شابين. هنا الجامع اللي المسجد اللي كونسا فيه الشيخ سامي كان يدير دروس وكاع، وتما داو الحسناوي. هنا كان غاية، هنا كان غاية جمعة نقول لك باش 11:30 الا لقيت بلاصتك. ياك راه حسناوي راكم عارفين. L'Amérique, ال bâtiment البيضاء اللي راهي en face ليا عندها 6 سنين، دخلت واحد الدوبلكس، هذاك الوقت كان 25 فوقه كاع تالي، هذاك الوقت دخلت. عندنا des كلاب يبيعوا السوق تاع الحمري، اليوم هذا السوق تاع الحمري، كيما السوق تاع الحمري يبيع عليه الفاضة. ما نشري والو، ما نشري والو، ما نروحش، ريح شوية وصافي. هيا جماعة، جمعة مباركة وتهلاو في روحكم، والسلام عليكم، السلام عليكم، وتهلاو في روحكم، وما تنسوش abonnez معنا، abonnez، ايوا خلونا abonnez، abonnez ما كنتش تبغوا. هيا سلام.